لا ده كده الكلام اتغير. انت بتكح يا خالو؟ بتكح وانا على وش الدنيا؟ ده سؤال ديكي. ماما سخني حله ميه كبيره. ليه؟ انت هتولد خالو حبيبه؟ لا يا حبيبي، لا يا حبيبي، انا هعقم العده. انا كان عندي عده ايه بقى؟ كان عندي صفيحه منشار ومسطرين وهيلتي. يبقى ناخد عينه من سقف الحلق. لا هناخد عينه من سقف الحلق، واوعى تقول لي مش عايز. مش عايز زفه يا مي. ايه الفكره يعني ان ادفع فلوس لشله اصحاب يفضلوا يصرخوا في صرصور ودني وافضل طول الفرح مش سامع اي حاجه وابقى حرفيا زي اللي اطرش في الزفه؟ اطرش مني؟ ما تخلينا اخوات احسن ولا اي حاجه. انت غريب. ما مش كل حاجه يا مي اطرش مني واكزر مني. ما تخلي الكلام رايح جاي كده. شريف، جرى يا شريف؟ جرى ايه؟ هو انا ما عرفتش اربي ولا ايه؟ لا عادي. لا بقول لك ايه، الفرح ده سمعه عيله، يعني هيتعمل، وانا قلت لك قبل كده ما تتكلمش في الموضوع ده. حصل ولا ما حصلش؟ انت شايله موز في بقك ولا ايه؟ شريف، انا مش فاهمه انت اصلا انت تعبان في ايه؟ لا تعبان. ايه يا خالو، انت بتخاف من الادويه يا حبيبي؟ تعرف انا بعزك معزه خاصه. انا كنت عايز اعالجك باحدث طرق علاج. كنت عايز اعالجك في مستشفى المرعبين المحدوده بس ما رضيتش. لو انت بقى ما تخاف من الادويه، احنا عندنا ابر صينيه وعندنا بقى الطب البديل. بديل؟ مش انا اللي قلت بديل. لا طبعا ملهاش بديل. والمصحف ما قلت بديل. احنا من ساعه ما اتخلقنا واحنا عارفين ان العروسه والعريس بيدخلوا قاعه لاغنيه اسماء الله الحسنى لهشام عباس. هنغيرها، هنكفر بقى يا شريف. عايز مي اكفر؟ لا شريف اللي اكفر طبعا لازم. ده انت ناقص تقولي ما تشغليش اغنيه ما تزوقيني يا ماما. لا الكفر مش للدرجه دي. طبعا لازم اغنيه ما تزوقيني يا ماما. يا ماما ورقه وقلم واكتبي عندك ست الكل. هنحتاج ايه بقى عشان نعالج خالو؟ هنحتاج صفارين بيض ومعلقه زعتر، معلقه عسل، وباكو. معلش ظهرك كده يا خالو. اهو يا حبيبي. ايوه هحتاج باكو بيكنج باودر، بس هاتي الباكو اللي هو 3 اكس لارج. يلا بسرعه يا ماما وسخني الفرن. لا انا لا يمكن احط الحاجات دي في بقي. ومين قال لي احنا هنحط الحاجات دي في بقك؟ امال هتحطها فين حبيب خالو؟ هنحطها في الطبق. وهنحط معاها شويه جنين القمح ورضيع الفول وخصايه كابوتشا. ويا ست الكل لو بتقول الشيف حسن بيكلفنا، الخس البلدي موجود في كل حته. وهنلفك بالفويل يا خالو. هتقعد في التتبيله دي من 6 ل 8 ساعات. تشرب ميتك، تعرق، نشيل الفويل، تعيا، نحط الشوكه في صدرك. لو طلعناها بسهوله يبقى انت خفيت، والف هنا وشفا ليك يا خالو.